وراكم تشوفوا في الشعب كي راه صار له، راه فيه البطالة، راه مغبون، راه الجفاف، راه الغلاء. راكم تشوفوا في القرية هذيك راها دايرة الشعب، خاصها راه خاصها ما خاصها طبيب، ترميم كيما هكذا تاع طرق الماء، راكم الناس هذا متفاتله على الماء. والله يهدينا لطريق الخير. امين. الله يهدينا لطريق الخير. الله يهدينا لطريق الخير. انتم ثاني الله يعاونكم. والله يقدركم. والله يبارككم. والله يجيبنا ويجيبكم الراس الصالح. واللي دار شي حاجة يديرها من قلبه ويتوكل على سيدي ربي ان شاء الله. هذا ما عندي. والله يرحم الشهداء اللي حرروا الوطن، والله يرحم الرئيس بومدين، والرئيس هذا تبون عاونوه عاونوه.